بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم بقناة أبو رامي. اليوم درسنا هو كيفية الكتابة على الخشب كما هو متضح أمامكم. الدرس صعب، يبغى بس تركيز، بس هو صعب شوي، هو طويل. شلون تكتب بهذه الطريقة، تخليها كأنها مكتوب على الخشب، كأنه مكتوب من أول منحوت أو نحت. انا المشكلة نسيت احفظ. تكتب جوجل خلفية خشبية او اي خلفية تكتبها يطلع لك بجوجل جوجل صور، تكتب اي خلفية. الان عندنا هذه الخلفية. ناخذ اداة الخط، نضغط على اداة الخط، مثلا نكتب، نخليها البكس العالي عندنا، مثلا نخليه كبير شوي. ابو رامي الان نروح ناخذ المساحة الفاضية، كليك يسار على طول، ضغطتين كليك يسار سريعة، يطلع لك البيلدينج اوبشنز. الفيل اوباسيتي نخليها 0. ثم نختار على بيفل امبوز. الستايل نخليها مثلا على امبوز، وسموث نخليها على شيسل هارد. نخلي الديت على مثلا 200 ونخليها على الداونلود، على الداون، ونخليه مثلا 30. يظهر بهذا الشكل. الهايلايت مود على اوفرلي، وهذا ننزلها الى 25، والاوباسيتي نخليها مثلا 50. ثم نضغط على الكونت اور ونختار هذا الشكل. الرينج نخليها على 100. نضغط على التكستشر هذا اللي هو الباترن. اذا ما ظهرت عندكم الاشكال هذه خصوصا هذا الشكل، تضغطون على هذه الاداة، واعتقد انها بالباترن هذا، اي هذه. نضغط على اداة الضبط اللي كان الضبط، ونضغط على باترنز، ما هو باترنز 2 باترنز، ثم نضغط على اوكي. يظهر لنا هذا الشكل. ثم نختار 100 نقصها مثلا 5 كهذا الشكل الآن. ثم نضغط على الانر شادو، هذا نخليه على الملتبلاي، اللون اسود 75 نخليه على 120. هذه الديستنس نخليها مثلا على 15، وهذه 1. الآن يظهر بهذا الشكل. ثم على الاوتر جلو، مثلا على كلر بورن 15، ونغير اللون الاصفر الى اسود. هذه مثلا نخليها 20، وهذه 250. حلو. نضغط اوكي الان بهذا الشكل. نقفل هذا الان، نكرر لير الخلفية، كنترول جي، ثم ننقله فوق الاسم. اداة التي، حرف التي نخلي المؤشر على حرف التي، الفار نخليه على حرف التي، ثم نضغط كنترول ثم زر الفار الايسر، يطلع هذا التحديد عندنا. الان يبغى ماسك، نضيف له ماسك. نخلي المؤشر على اللير منسوخ، ثم نضغط على الماسك. شوف الان
تظهر الكتابة بهذا الشكل. ثم نضغط على هذه العين، ثم برايتنس كونتراكت، البرايتنس نخليها على -75 وهذه على 100 اللي هي الكونتراست. ثم نضغط على هذا السهم. الآن شوف عكس او الماسك فعلا حلوة حركة الماسك. الآن نضغط بالمساحة الفاضية هنا اللي على اللير، اللي على هذا اللير، كليك يسار سريع يطلع لنا البيلدينج اوبشنز. اللي تحت هذا الاندر لاينج نبغى مثلا ما نبغى نحركها كذا، لا نبغى نفصلهم عن بعض. نضغط على الت من لوحة المفاتيح ثم نفصلهم عن بعض، نوصلها 120. الآن 120. لا تنسوا تضغطون حرف الالت قبل الفصل. شوفوا الآن وصلنا 120 ثم نضغط اوكي. الآن هذا اللير نختار على جرادينت، ثم هنا خلي كلها اسود، وهذا نضغط نشوف اوكي. اللاينر نخليه على راديال، وهذا نعكسه نخليها مثلا 420 او 390 هو افضل شيء. ايوه 390 احلى. نضغط اوكي. هذا الشكل نضغط عليه مثلا ضغطتين. البلند مود نخليه مثلا على لاينر بورن، وهذا نضغط على الت ونفكه نوصلها الى 67. شوف لا 70 افضل. 79 حلو، ولو ان 79 بعد فيها شوي. 95. هذا تطبيق شوفوا شلون كأنه مكتوب على الخشب نفسه، ما فيها كتابة ولا شيء. اتضح يعني على خلفية النص بروز الخلفية. أتمنى من الجميع التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.